السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شبابنا الأعزاء الأبطال، ربي يحفظكم ويبارك في جهودكم النيرة. طبعا أنا أشكر كل شخص يتفاعل بقناتنا، وهذا أنا أشوفه فخر إنه إحنا نقدر نسوي لكم فيديوهات ونونسكم أحلى ونس. اللي يريد من عندكم تابعون كل فيديوهاتنا اللي طوال حتى تتونسون أحسن وأكثر ونسة. لايك واشتراك، ويلا ويانا للفيديو مالتنا. شباب اليوم الفيديو مالتنا يخص جبس عقولي. طيب خلينا نشوف شنو بيه من هدايا. مال بيتزا؟ لا وين؟ شباب احنا هسه حاليا راح نفتح هذن الاكباس ونشوف انه جبس عقول الطيب يطلع بيه هدايا لو ما يطلع كلاوات. تمام جاهزين؟ يلا خلوا لايك واشتراك حتى نبلش. من يبلش بيكم يفتح الشبس؟ هذا ماعون لك وهذا ماعون النرجس. فوقه فوقه فوقه، ليش فتحت؟ اوقف طيني طيني اوقف. لا شباب هذا شبس هو مهدي فتحه استوى. هذا شبس عقولي الطيب. تمام هنا أنا على اساس يقول لك اجمع حروف عقولي واربح سيارة وجوائز قيمة. هاي السيارة الموجودة امامك. اوقف لا تخلي بالماعون، اوقف نقول لك. وهذا شبس عقولي، بس هنا السيارة شنو يا لون؟ ابيض. هنا انا اعتقد الكرتون شو اسمه الطعم يختلف والشكل يختلف، هذا احمر وهذا برتقالي. تمام يلا مهدي هسه افتح، يلا ديرك. هذا كنا شبس. لحد هاللحظة كل ما طلع المهدي. نشوف جوا شباب هذا الشبس فارغ مثل ما تشوفون، كل شي ما بيه للاسف. هاك خليه يمك هذا الشبس. هسه راح نبلش. شوي الصوت رايح. هسه نبلش بشبس منو؟ شبس نرجس. يلا نرجس جاهزة؟ يلا مهدي افتح الشبس مالتها. اوقف نقول 1 2 3. شباب اللي ما مشترك بالقناة يشترك على السريع، ما مشترك خليه يشترك. 1 2 3. نشوف شنو راح يطلع. ما قال عقولي ما في اليوم طلع عندنا بيش. طبعا مقارنة بالالوان هذا وهذا. الشباب شنو رايكم بيه؟ شنو طلع لكم بالشبس؟ كل شي ما طلع لك؟ وانت نرجس. يا شباب بوقو والله طيب. ذوقو. هذا بوقه. انا مريض تعبان. طيب. يلا هسه انت ذوقه وقل لي ايش قد تقيمه من 10. يا شباب بوقو يا شباب. ايش قد قيمته من 10؟ يا عبوسه بوق بوق بوق. ها منو طيب هسه هذا لو هذا؟ هذا طيب؟ لا اي اثنيناتكم، يا هذا طيب هذا لو هذا؟ والله شباب خلنا نذوقه اني. هذا احس مترسيه معجون. معجون. والله اثنيناتهم طيبات الشباب. معجون معجون. شباب اثنيناتهم طيبات. طبعا هذا شبس اللي طلع لنا مع النرجس دوائر، هنا هو اصفر، هنا بالحقيقه طلع لنا احمر. تمام هنا يقول لك اجمع حروف عقولي واربح سياره، ولكن للاسف دائما احنا نشتري شبس عقولي وما يطلع لنا شيء للاسف. انه ما اعرف انه هو بالاساس بي كارتات لو ما بي. المهم هاي السيارة المتوفرة بالشبس. اما بما يخص طبعا هاي السيارة لونها احمر لون الشبس، واما هذا هنا يعني راسم لك الشكل، هو صدق يعني طالع الشكل نفسه، اما هنا لا يختلف. هنا يقول لك بطعم الشبس، شبس الدجاج. هنا يقول لك اجمع حروف حقولي واربح سيارة وجوائز قيمة. يعني للأسف انه هو انا اشوف ماكو مصداقية دائما بال H Pass، ما جاي يخلون هدايا. هسه هذا خلوا كثروا هداياكم حتى المنتج مالتكم يمشي، صح لو لا؟ للأسف ولكن ما لقينا هيك مبادرات بتنمية هاي ال H Pass العراقية. مجرد كارتات مال اربح، اجمع حروف حقولي واربح سيارة، هاي صعبة ما اعتقد، يعني كلش كلش يوزع له بالسنة سيارة واحدة. تمام شباب، طبعا احنا وصلنا الى نهاية المقطع، اتمنى انه الفيديو نال اعجابكم، خلونا like واشتراك حتى نستمر وياكم. يلا ما يقولون like واشتراك، نرجع يقولون like واشتراك. يلا شباب لا تنسون خلون like واشتراك، ونشوفكم في فيديو ثاني.